بسم الله الرحمن الرحيم. يا رزاق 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 يا الله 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 يا رازق البشر يا رازق البشر يا رازق يا فتاح يا خير المعطين يا خير المعطين يا خير المعطين يا ولي المؤمنين يا ولي المؤمنين يا ولي المؤمنين يا ولي المؤمنين يا رازق المقلين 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 يا خير المسؤولين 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 يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا راحم المساكين يا راحم المساكين يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين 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 يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير أنت الرازق وأنا المرزوق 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 اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. حسبي الله رب العالمين هو رب العرش العظيم هو رب العرش العظيم يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد لا حول ولا
قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله يا حنان يا منان يا كريم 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 برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان الله العظيم وبحمده وارزقنا وأنت خير الرازقين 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 ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت
يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا مغني البائس الفقير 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 يا رازق الطفل الصغير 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 يا حافظي في غربتي يا مونسي في وحدتي يا مونسي في وحدتي سبحان الشافي الكافي سبحان الشافي الكافي سبحان الشافي الكافي سبحان الشافي الكافي سبحان الخالق الرزاق سبحان الخالق الرزاق سبحان الخالق الرزاق سبحان الغني الرحمن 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 سبحان القاضي الحاجات لا إله إلا الله الجليل الجبار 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 لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله الواحد القهار
لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله الواحد القهار يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا مسبب الأسباب اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير فإن تيسير العسير عليك يسير